شلون الصحة؟ ان شاء الله الامور تمام. اليوم عندنا جولة، بالحقيقة الاسبوع الفات كانت عندي جولة بالمنطقة بشانتلي. هذا البيت عبارة عن town house، 4 طوابق، 4 غرف نوم، 3 حمامات ونصين، two car garage. سنة البناء بالطبع 2025، جاهزة للسكن، يعني ماكو فترة انتظار. مثل ما تشوفون هاي منطقة ال basement. أول ما تدخل على البيت راح تلاقي منطقة ال basement اللي تقدرون تعتبروها صالة أو office، يعني صعب الواحد يقدر يعتبرها غرفة نوم لأنه ما بيها privacy، يعني هي ال access point على البيت. وهاي طبعا متوجهين على الجراج، two car garage. اتوقع العرض مالته بحدود 17 feet، maybe شوية اقل، maybe شوية اكثر، بس يعني standard 17. هذا نص الحمام يعتبر مال ضيوف. للأسف هذا مو حمام كامل، مفروض يعني عادة يحسبون حساب ال basement إذا الواحد يريد يستغله يعتبروه حمام كامل، بس ما عندهم الظاهر ال planning الصح أو ال outline الصح لل full bathroom. نصعد فوق، هاي ال living space، living area، ومنطقة المطبخ والصالة. مثل ما تشوفون كل شي جديد. بالنسبة للسعر بحدود 835,000 طالبين بيه، ال builder طبعا طالب بيه. طبعا المطابخ دي يستخدمون الوان يعني accent colors، ازرق، اخضر، هاي الالوان الدارجة، ودائما الكوارتز الابيض هذا standard صار هو الترند. نطلع على ال deck، زين تراكس الارضية مال deck مطلع على مثل woods، زين، واكو مثل ممشى. المساحة الكلية خلي نشوف، 2768 قدم المساحة الكلية مال 4 طوابق حسب ما مذكور بال description. هذا الحمام الثاني، نص حمام مال ضيوف، نص على الطابق الفوق مال غرف النوم. so 3 غرف هنا، واكو بعد الطابق الرابع بيه غرفة نوم وهم بيه حمام. هاي الغرفة الماستر. شي على شي البيت يناسب عائلة وسط، 4 نفرات. زين هاي ال closet، walk-in closet، هاي standard. هاي الحمام الماستر. إذا دا تلاحظون ال cabinet match ويا ال cabinet اللي هي بالمطبخ مال المطبخ. staging يستخدمون أثاث حتى يخلون الواحد يشعر أنه قاعد ببيت، أو يقربون الصورة للزبون المشتري شلون الأبعاد مال الغرفة وشلون تتحمل أثاث. هاي الغرفة الثانية. كلوزت. بالنسبة لمساحات الغرف ما أقدر أعتبرها كبيرة، مكتوب 11 قدم. زين، غرفتين 11 ب11، والغرفة الكبيرة الماستر، 13 ب13، والغرفة الأكبر اللي هي فوق الطابق العلوي 19 ب12 قدم. هسه حنشوفها قريبا. هاي الغرفة الثالثة 11 قدم، it's okay، تعتبر good. أنا مرات أفضل البناء اللي هو 2010 إلى 2018، زين يكون شوي أكبر. هسه صارت الموضة الجديدة البلدرية يختصرون بالمسافات والمساحات مال الأبعاد مال البيت. ال laundry room، نصعد للطابق الرابع. هاي الغرفة الكبيرة، ما بيها access على البرة. زين، قسم من المجمعات اللي بيها اربع طوابق، ال townhouses، بيها access، هاي ما بيها. كل شي بسعره. هاي closet، walk-in closet، وهذا ال full bathroom مال الطابق الرابع، الغرفة الرابعة. اتوقع تقريبا خلصت الجولة، بعد يمكن اكو كم لقطة باقية. هاي نرجع منطقة المطبخ. شكرا على المتابعة، واي سؤال او خدمة عقارية، شراء، بيع، استثمار، اني جاهز بالخدمة. تحياتي.